Hello, good morning, my dear students. Yes, we will talk about meaning, page number 77, a different kind of king. Yes, في عنا هون المعاني يا رابع، بدنا نركز فيهم ونقرأهم مع بعض. يلا. Different مختلف، kind نوع، emperor إمبراطورية، طبعا نوعها noun، penguins طيور البطريق، penguins طيور البطريق، large كبير، large كبير، across طبعا large هون كبير نوعها adjective، across عبر، travel ينتقل أو يسافر، female أنثى، lay يضع أو يلقي، walk back تعود، walk معناها تمشي بس walk back مع بعض معناها تعود، patiently adverb معناها بصبر، patiently بصبر، hatch فقس، hatch فقس نوعها verb، close قريب، close قريب، windy عاصف، windy عاصف، care رعاية. Again عيد، different مختلف، kind نوع، emperor إمبراطورية، penguins طيور البطريق، large كبير، across عبر، travel ينتقل أو يسافر، female أنثى، lay يضع أو يلقي، walk up أو sorry walk back تعود، patiently بصبر، hatch فقس أو يفقس، close قريب، windy عاصف، care رعاية. طبعا هذول يا رابع بنكتبهم على الدفتر بخط مرتب واضح، نحط التاريخ واليوم نكتبها على الدفتر بخط واضح يا رابع. يعطيكم ألف عافية.